مرحبا، شلونكم؟ اليوم حابة أشارككم كواليس تصوير بوتيك مروة، ولو شوية ترددت، بعدين قلت لا، لازم أشارككم كل شيء. وطبعا انتو سميتوا الملكانة ذهوبة، بعد أخذت هذا الاسم، يمكن شايف لونها ذهبي حبيتوا ذهوبة. okay، طبعا مثل ما تشوفون دا لبس ذهوبة الملابس، وما احكي لكم عن تعب تلبيس الملكانة وتفسيخ ايديناتها، وتعاي شدي هذا الايد من هنا وما ادري شنو، ما اقول لكم كلش تعب. يعني اخذت من عندي تقريبا ساعتين تصوير، ويجيكم بالاخير نص دقيقة تشوفوه من الساعتين هاي كلها، شوفون ايش قد اتعب. وهنا أنا قررت الكاميرا تصور لكم السقف، ليش ما ادري. وهنا دا اصير حريفة تصوير وكذا واضاءة، وطبعا ادور اضاءة الشمس دوارة، يعني التصوير يطلع بيها حلو وطبيعي وبدقة عالية، زائد يطلع اللون الحقيقي. وهنا أنا عد قاعدة اسوي حركات بركات وسوالف مال التصوير وكذا، بس ما صارت، لان تشوفون الاضاءة تروح وتجي وصار زلزال هنا. شنو رأيكم بهاي الكواليس؟ إذا حبيتوها خلوا like واشتركوا، تابعوني، مو اشتركوا بالقناة، عبالي باليوتيوب. طبعا هنا أنا أترككم في حفظ الرحمن ومع السلامة ب reel جديد، bye bye.